ياخذ خاطركم. ما عندنا حتى مزية، هذا واجبنا، هذا واجبنا. بارك الله فيك ويعطيك الصحة أنت خويا، وإن شاء الله ربي يعاونك في اللي تخدم فيه. أنتم خويا اللي تخدموا في الكيران، خنفسر حاجة للسادة المشاهدين: الكار الدزان، الكار اللزان، الكار الباب محلول، الكار تفوت، الكار ما تجيش في الوقت، الكار تعب، الكار طايبة، كله موجود وواعيين به. هذه بلادنا، هذه ظروفنا، هذه كله نعرفوه. ولكن انتم زاد مواطنين وعندكم عائلات خويا وتخدموا، وانتم محطوطين في الواجهة. يا اخي انتم ما تحبوش المواطن يطلع في كار منظمة وكار فيها موزيكا. انتم كيفنا، انتم حاسين على الكار كيفنا نحن، انتم زاد من الناس الكافحين. يرحم الام اللي جابتكم وربي يبارك لكم. بسم الله. يا ماما يا ماما يا ماما يا ماما، بسم الله ما شاء الله. يعطيهم ألف صحة ودادية نقل تونس، نلقاهم مجندين محضرين سحور يعمل 66 كيف. سحور مع جعفور. هذا سحور مع جعفور، هذا واحد. هذاك بوزة. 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 وكعبات دقلة محشين باللوز ومغلفين بالفستق. الله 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 الله. وبنابج. بنابج. كي تكون دبوزة ماء، هي c'est le geste qui compte. الحركة في حد ذاتها، الحركة في حد ذاتها ياسر محلاه. نحب نقول اللي كونه اللي يطلع في الكار والا اللي يخدم في الكار رانا خيان. فهمني ولا؟ لانه لا لانه تصير برشا مشاكل وسوء تفاهم. فهمني ولا؟ رانا كنا مواطنين وكنا يلمنا درب واحد، وفي النهاية في النهاية في النهاية رانا التوانسة الكل خيان من بنزرت التطاويل بن قردان. مرة نحييت مدير الاعلام في شركة تونس، سي نبيل directeur général شركة نقل تونس. انا رئيس الوداديه، تفاهمنا على برنامج سي جعفر، يعطيك الصحة. هذا السحور اللي وعدناك به من المكتبين نتاعنا، ان شاء الله باش نقدموه في المحصل. سحور مع جعفر. صباح الخير صباح الخير صباح الخير صباح الخير، شهر رمضان مبروك. صباح الخير شهر رمضان مبروك. صباح الخير رمضان مبروك. صباح الخير صباح الخير شهر رمضان مبروك. صباح الخير صباح الخير شهر رمضان مبروك. صباح الخير شهر رمضان مبروك. انت يا حاجة ربحتي معنا اليوم. عمر البيت ربي. زغرتوا زغرتوا. ان شاء الله مبروك. ان شاء الله مبروك. ان شاء الله مبروك. ان شاء الله في حاجة. ادعي له وادعي له. يا مبروك عليك. التنسيق مع الوداديه نتاع النقل والناس اللي هي في الكيران واحد، نعلمك اللي انت زاده ربحتي عمره. الله يرحم والديك. البيت ربي. وان شاء الله يا رب ربحتي عمره. هاي خويا وين الفراج؟ وين الفراج؟ يا ماما عليك. ربي يفضل الاولاد ان شاء الله. ان شاء الله مبروك عليك. ان شاء الله مبروك. ان شاء الله مبروك. ان شاء الله مبروك. هاي وين الفراج؟ ونحن ناخذ تونس. مالا بابا يعطيكم الف صحة. ان شاء الله مبروك عليك. ربي يبارك لك ان شاء الله. ربي يبارك لك في وليداتك ويخليهم لك بجاه النبي ويصلح فيهم يا رب. هذه هي امنيتي. حتى كان الحمد لله ميمتي يعيشك، حتى كان نعملها ونخرج ويقدر ربي ونوصل عمري نكون فرحان. المهم مشيت. الله مبروك عليكم. شكرا لشركة نقل تونس، شكرا للوداديه، وداديه النقل، يرحم الام اللي جابتكم، بارك الله فيكم اللي سهلتونا باش عدينا الحلقة هذه من وسط الكار. تحية للناس المناضلين الكافحين، تحية للشفره بتاع الكيران اللي هما تعبين باش يوصلوا الناس تخدمهم، تحية للخلاصه للناس اللي تعبين، بارك الله فيكم. ايا وينو الجو وينو الجو وينو الجو؟